الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع الحياة الطيبة. إخوة الإيمان، قال الله تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ذكر المفسرون رحمهم الله أقوالا عديدة في معنى الحياة الطيبة الواردة في الآية الكريمة، فقالوا: الحياة الطيبة هو الرزق الحلال، وقالوا: الحياة الطيبة القناعة. لكن الإمام ابن القيم رحمه الله وجه الأنظار إلى معنى أعمق، فقال: الصواب أنها حياة القلب ونعيمه وبهجته وسروره بالإيمان بالله ومعرفته ومحبته والتوكل عليه والإنابة إليه. هذا هو ما ذكره الإمام ابن القيم رحمه الله. انتهى كلامه من مدارج السالكين. إخوة الإيمان، لقد صرنا في زمان كثرت فيه أسباب الهموم والأحزان، والحياة المعاصرة والعلم الحديث لقد بلغ درجة عالية من الرقي، لكنها لم تستطع تأمين الحياة الطيبة إلا رفاهية ظاهرية ولذة آنية، فلم يستطع تأمين الحياة الطيبة مثل اطمئنان النفس. وكلنا يريد حياته حياة آمنة، حياة طيبة، ويريد أن يؤمن للأجيال القادمة. كيف نؤمنها لأنفسنا؟ كيف نتذوقها لأنفسنا؟ وكيف نؤمنها للأجيال القادمة؟ يقول الله سبحانه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. اشترط سبحانه للحياة الطيبة الإيمان بالله حتى ينفع العمل الصالح. فإذا عرف العبد ربه بأسمائه وصفاته عرف أنه هو الله، وأنه هو المالك، وأنه هو الرازق، وأنه هو المعز، وأنه هو المذل. انظروا إلى نبي الله هود عليه السلام، كيف تحدى قومه حينما خوفوه بآلهتهم
الباطلة. قال: إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. فإذا عرف العبد ربه بأسمائه وصفاته فلا يخشى إلا الله ولا يلجأ إلا إليه. هذا إذا تحقق العبد في حياته التوحيد. إخوة الإيمان، ومن أسباب الحياة الطيبة تقوى الله جل وعلا. فتقوى الله وأداء الفرائض واجتناب المعاصي هذا هو السبب الأول للحياة الطيبة. قال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وإذا حقق العبد الإيمان وتقوى الله حصل له الحياة الطيبة. فالمؤمن التقي هو يكون آمنا في هذه الدنيا ويكون آمنا في الآخرة. ومن أسباب الحياة الطيبة الصلاة. فالصلاة قال الله عز وجل: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. فالصلاة بها تزول الهموم والأحزان. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة، أي إذا نزل به أمر شديد فزع إلى الصلاة. ومن أسباب الحياة الطيبة القناعة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. وقال صلى الله عليه وسلم: قد أفلح من أسلم وقنعه الله بما آتاه. فالذي أوتي القناعة لقد أوتي حياة طيبة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن موانع الحياة الطيبة التطلع إلى ما في أيدي الناس. فالتطلع إلى ما في أيدي الناس تورثك هما وغما. فالحل الأمثل لهذا الرضا بما قسم الله لك في حياتك، والمنهج السديد الذي بينه النبي صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. متفق عليه. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد. رضي اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.